واحد السلام عليكم. دابا جالي واحد التليفون، ولا جالي واحد الميساج، ولا جالي تليفون، ولا جات التلفازة. المهم ما علينا. يلا كيما كنت كنهضر مع واحد السيد، وهذا الشيء هذا مزيان للدولة ومزيان لينا ومزيان لولادنا ومزيان للمواطنين ومزيان لأي واحد. تما شحال من واحد كيهود البحر كيغرق له ولدو كيغرق. الناس ما كتعرفش تعوم، ما كتقدرش تدخل، كتشوف في الموت بنادم كيغرق، هو ما كيقدر يدير والو. علاش؟ ما كيعرفش يعوم. واخا سيدي، انا فاش فكرت هيدا، واحد العائله، واحد العائل، واحد صاحبي، بزاف الدراري تما، بزاف د الناس هيدا شافوا بنادم كيغرق ما قدروا يديروا والو. حتى هنايا بزاف د المواطع، عندنا الويدان، عندنا البحوره، كيشوفوا بنادم كيغرق ما يقدروا يديروا والو. علاش؟ ما كيعرفش يعوم. وانا فكرت زعما في البحر بلا ما يدير، كاين تما الناس الانقاذ، تما الناس اللي كينقذوا، اللي كيحدوا البحر والاخر، هذوك العسكر مترينين على العومان ومترينين على البحر، المهم بحال ديال البحر ديالو. وكاين المواطن، كاين بعد الساعات المواطن كيشوف بنادم كيغرق قبل من هذاك اللي كيحدي البحر، هذاك خصو يجري ولا اخر. وانا ما ظنيت يديروا شي ركيزه، جوج ثلاثه في الماء، في كل مترو ولا جوج مترو يديروا ركيزه. ما نعرف واش قال لي تليفون ولا تلفازه ولا انا نقولها لي. المهم اللي كيجي في عقلي نقولوا يا قال لي كاين محمد قبيل الزيزون صاحبي، بقات تشير عليا من الصباح حتى كتشير تما بيدينا. واحد صاحبي زايزون كنهضر معاه الليل نهار كيشير بيدي بالعينين كنفهمو، براسو كنفهمو. انا نتزايزن معاه، انا تعلمت انا الاشارات، نبقى ندير له هذيك هيدا هيدا، فهمتي ولا؟ ندير له هذيك هيدا هيدا، فهمتي؟ ندير له هذيك هيدا، فهمتي ولا؟ غير الاشارات وصافي. ايوا راك وندير له هذيك ترين ترين، ومن بعد ندير له هذيك ديال هيدا، من بعد ندير له ديال هيدا، ندير له ديال هيدا. المهم راك تما كتشير. المهم فكرت انا كل جوج متر وثلاثة متر يديروا ركيزه، وهذيك الركيزه هذيك يديروا فيها هذيك البؤوره هيدا، ما عرفتش شنو اسمها، ديال الانقاذ. تما ودا غرق بنادم يقدر يسيبها له، واخا يقدر يسيبها له يكون فيها الخيط يجبدها، فهمت ولا؟ تما يحاولوا يديروا شي حاجه حدا البحر اللي ماشي تنقذ بنادم في ديك الساعه هذيك، واخا ما كيعرفش يعوم، فهمتي ولا؟ باش تنقص من الموتى. واخا بنادم كيشوف الموت يقدر يعاون شي واحد، يقدر فهمتي ولا؟ هادو ديال الاولى بعدا مزيانه للدوله ومزيانه لولادنا ومزيانه لكل شيء، مزيانه حتى للبحر ومزيانه مزيانه تما بنادم يبقى ما يخافش بزاف على ولادو، واخا ما كيعرفوش يعوموا. واخا وشوف في المغرب، والله يا اخي في المغرب 80% ما كيعرفش يعوم. 80% ما عمره قرا في المدرسه على العومان. 80% كيخلي ولادو يجروا في البحر، يجروا ولادو في البحر، ما صافي ماشي شغله. بعد يتلف ولدو كيبقى يفتش عليه. ولدي مشى، ولدي مشى، شكون يمشي يفتش عليه؟ العساس البحر. هو العساس البحر واش يعسس لك عليه؟ ولا عسس على ولدك، ولا عسس على البحر، ولا عسس على الناس؟ فين بغيت يعسسك العساس؟ وهذه هي النقطة في البحر. البحر ماشي واحد الحاجة سهلة، ولا البحر تقدر تلعب معاه. راه البحر واحد الحاجة، واحد المسؤولية واعرة. والبحر ماشي واحد الحاجة تقول انا هوت نبحر وصافي. لا، خصك تحمي ولدك، عندك يغرق تخليش ولدك يمشي بوحدو. شوف ولدك واش عنده الدبلوم ديال العومان، فهمت ولا؟ شوف شكون اللي حدا ولدك، وحدي البحر ديالك، خلي البحر نقي، فهمت ولا؟ والبحر خصو يكون فيه المعاملة مزيانة، فهمتي ولا؟ ماشي البحر تهود البحر بنادم ما كيعرفش يعوم وداخل يعوم في داخل البحر اخر، وقال لك تدخل البحر. راه ممنوع ممنوع. كتعرفش تعوم اخاي، يديروا تما شي خيط. هاد الحد هذا فقدا قدام المترو، هاد الحد هذا فقدا قدام المترو، والبحر راه كبير. واللي ما كيعرفش يعوم يخاف يمشي للمترو فين ما كيقدرش يعوم. واللي كيزعم بغا يموت، راه الموت. علاش؟ حنا مواطنين الناس البحر كنحضروا، حنا الناس البحر كنحضروا، حنا ساكنين في البحر وكنعرفوا البحر وولاد البحر، فهمتي؟ وماشيين في البحر وخليها بحر وصافي. اذا جات على البحر نضربوها نفتحوها بحال اللي فتحوا سيدنا موسى. المهم خلينا كنضحكوا صافي. الهضره هذه هو اللي كنقولها ما عارف عليه. المهم وهذا الشيء اللي بغيت نقوله لك. البحر تما واحد الحاجه نخافوا حنايا، لا يدينا ولادنا ولا يدينا حنايا ولدي. راه شحال من واحد دار البحر ولا جا الدار هذاك اللي بغا يحرق ولا خور. تما نخافوا على ولادنا ونخافوا على راسنا.
فهمت ولا؟ وندابزو مع هذا البحر هذا ما يديناش ولادنا قبل ما يدخل علينا البحر ينوض علينا الفيضان. هذا الشيء اللي بغيت نقول لك. تما الاولى يديروا كل 2 متر ولا 3 متر ويديروا هذيك الركيزه ديال الانقاذ هذيك اللي كيسيبوها هي مدوره ما عرفتش شنو اسم الدين ديالنا هذا. المهم ما علينا حنا ماشي قاري. ويعدلوا الكاميرات عندهم ما يجيو في الاخر في البحر. الكاميرا كل ركيزه في البحر. الكاميرا ما كتسوى والو. يعدلوا الكاميرا ويعدلوا عساس يعدلوه فين كيوقف دائما. لا عدلوه كيشوف بالكاميرا بالفيديو وكل 3 4 5 متر ولا 10 متر يعدلوا كاميرا باش يقدر يشوف قريب بالكاميرا يقدر يدير زوم. والبحر يبقى دائما في الانقاذ. فهمت ولا؟ الانقاذ لولادنا، الانقاذ لينا، الانقاذ للناس اللي ما كيعرفوش يعوموا، الانقاذ لكل شيء، للبشر، للاسعاف، الانقاذ للمواطنين اللي ما بغاوش يشوفوا الموت. المهم هذا الشيء اللي بغيت نقول لك. انا ما قاري اخي ديالي. انا عاد كنشوف الناس كتموت والناس كتاخذ وكنحاول ننقذ. انا ماشي مستر سوبرمان ولا مستر باتمان نبقى نخرج في الليل نقتل الشفاره نقتل الدباحه واللي بغاو يخرقوا البلاد واللي بغاو يحكموا واللي بغاو يهبلوا. فهمتي ولا؟ انا واحد السيد كنخلي ميساج وهذا الميساج خليته للناس كاملين واللي كيبغي ولادو كيبغي شي حاجه للمستقبل البلاد ديالو واللي كيبغي الاسعاف ما تبكيش والمواطنين ما يبكيوش والوالدين ديالنا ما يبكيوش هي يحاولوا يديروا لنا هذا الشيء هذا. وهذا الشيء هذا ماشي واحد الحاجه ماشي واحد الحاجه لواحد المواطن. هذا الشيء حاجه للمواطنين كاملين. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لك. وخطينا من الاسعاف قبل ما تجي الاسعاف نكونوا حنا قدناها. علاش حتى تجي الاسعاف وملي كتشوف الموت فهمتي ولا ما تحاولش تبقى تشوفو صافي. راه داك الشيء هذاك مولك راه خصهم يمشيو يبدلو لك النواظر ديالك ودا شتي هذاك الشيء هذاك. راه داك الشيء هذاك كيبقى في العقل كيبقى في الراس كيبقى كيهبل بنادم. انت كتشوف في الموت باش تعاون صاحبي راه كتعرف شنو هذاك ولا راه ما عمرك تنساها في الحياه ديالك. فهمتي ولا؟ وحاولوا ديروا هذاك ديال الانقاذ اللي كيعملوا دائما في البوابر والاخر. البحر يعطيولو بزاف د الفلوس. فهمتي ولا؟ يعطيولو بزاف د الفلوس ويخدموا البحر مزيان. فهمتي ولا؟ عاد ندخلوا حنا ولادنا ونفرحوا البوليس ديالنا والاسعاف ديالنا ونفرحوا المواطنين ديالنا. ماشي كل عام كيموت 10 20 من واحد 30 من واحد 40 من واحد. وحاولوا ديروا هذه. يمكن اذا حاولتوا ديروا هذه تنقص شويه من الموت. ويمكن تقولوا لي فيفا ولا بي ولا هذا الشيء هذا مسؤوليه الدوله ماشي مسؤوليه ديالي. وانا الحاجه اللي نشوفها ماشي هي هذيك نحاول نقولها للاخر لهاد الناس هادو اللي كيشوفوا اللي كيعجبهم هاد الشيء هذا واللي ما كيعجبوش يشبر بخانه. ايوا اديو اميغوس تحياتي لبلادي. وانت كتشوف يا مواطن راه هادي واحد الكلمه تاع مواطن ورانا مع مواطن. ايوا